بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم اخوان الطلبه. من بعد ما شفنا كونتيتي دو طرافاي نخدمو هاد التمرين هذا اللي غنفهمو فيه مزيان لو طرافاي وشنو الفرق ما بين لو طرافاي في لوكا ديال ترانسفورماسيون ريفيرسيبل و ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل. نبداو على بركه الله. عندنا بارتي 1 قالينا on réalise le compression isotherme réversible d'un mole de gaz parfait contient d'un cylindre de section S. اول حاجه قال لنا عندنا ان مول غاز بارفي يعني ان ايكال واحد مول، وقال لنا عندنا كومبريسيون ايزوتيرم يعني عندنا تي ايكال كونستانت، وقال لنا عندنا واحد السيلندر عنده سيكسيون اس يعني السيلندر ديالنا يكون بحال هكا. سيكسيون هو هاد القرص هذا كاين لتحت المساحه ديالو اس، وعندنا غاز بارفي يعني PV égale nRT. وقال لنا pression 1 et la pression atmosphérique يعني P1 égale واحد atmosphère اللي كتساوي 10 على puissance 5 باسكال. وقال لنا P1 صغر من P2 وعندنا compression يعني في ليطا الأولى غتكون ليطا 1 وليطا الثانية غتكون ليطا 2. يعني في الأول غيكون عندنا السيلندر هنايا ويكون البيستون في هاد الجهة هذا، يكون عندنا هنايا P1 وفوليم 1 والتمبيراتور 1 اللي كتساوي التمبيراتور فينال حيت عندنا ايزوتيرم. في ليطا 2 عندنا كومبريسيون يعني هاد البيستون غادي يهبط من بعد ما كان هنا غيهبط هنا، غتولي عندنا P2 و V2 و T2 اللي كتساوي T1. نسموها T0 عندنا نسمو بلي T1 كتساوي T2 كتساوي T0. قالوا لنا الترانسفورماسيون هادي من هنا حتى لهنا ايزوتيرم يعني température égale à constante T0 égale à constante، يعني نسموها قلنا T0 يعني T1 égale T2 égale T0 يعني P1 V1 كتساوي NR T1 اللي هي T0 واللي هي T2 اللي كتساوي أيضا هي P2 V2. وقال لنا أيضا الترانسفورماسيون هي ريفيرسيبل يعني كتكون كازي ستاتيك ممكن نرجعو باللور. ريفيرسيبل يعني كيكون عندنا بزاف ديال ليطا ديكيليبر، كيكون عندنا ليطا ديكيليبر هنا ليطا ديكيليبر هنا ليطا ديكيليبر هنا حتى كنوصلو هنا. كتمشي بشويه. نشوفو السؤال الاول قالو لنا ريبريزونتي سي ترانسفورماسيون فواحد الديغرام ديال كلابيرون لي هو بي اون فونكسيون ديال في. عندنا في الاول هذه هي الديغرام ديال كلابيرون، هذه بي وهنا الفوليم. عندنا كومبريسيون يعني بي 2 كبر من بي 1 يعني بي 2 غتكون هنايا و بي 1 صغر منها غتكون هنايا. وعندنا ايضا كومبريسيون يعني في 2 غتكون صغر من في 1 يعني في 1 هي اللي كبيره غتكون في 1 هنا و في 2 غتكون هنا. دابا غنديرو ليطا 1 مع 1 و 2 مع 2. كومبريسيون ايزوتيرم كيتصل لنا بحال هكا ايزوتيرم. هذا هو الديغرام د كلابيرون. ندوز دابا السؤال الثاني قال لنا calculer le travail fourni W1 réversible en fonction ديال P2 دوزيامون. هذا الأول والثاني. قلنا بلي لو طرافاي كيساوي هو نديرو ديغون W كيساوي هو موان بي اكستيريور فوا تي دو في. هنا عندنا في لوكا ريفيرسيبل قلنا البريسيون كتكون هي البريسيون ديال الغاز يعني غتكون بي اكستيريور كتساوي هي البريسيون ديال الغاز اللي غتعطينا اللي كتساوي هي عطينا بريسيون ديال الغاز. حنا ما عرفناش اين وحده فيهم يعني ما عرفناش بي 1 ولا بي 2. وكان عندنا لوكا ديال ايريفيرسيبل كنقولوا بلي بريسيون اكستيريور قلنا هي بريسيون فينال غنعوضها ديريكت بي 2. هنا ما عرفناش حيت البريسيون ديال الغاز. وفي الغاز بارفي عندنا بي في ايكال ان ار تي يعني هاد البي هادي غنعوضوها ب ان ار تي على في. نجيو نعوضو هنايا ولا عندنا دبل في كيساوي نخرجو موان على برا لانتيغرال ديال بي تي دو في بي قلنا هي هادي هي ان ار تي على في فوا تي دو في. عندنا ترانسفورماسيون ايزوتيرم يعني تي زيرو كونستونت ار كونستونت ان كتساوي واحد غنحيدوها غتبقى لنا دي دو في على في هادو كونستونت غيخرجو على برا غتولي هي ناقص ار تي زيرو لانتيغرال ديال تي دو في
على في. كيف ما كنعرفو لانتيغرال ديال واحد الدالة اللي إكس ديت إكس على إكس فراه هي إلين ديال إكس، يعني هادي غتعطينا إلين ديال الفوليوم اللي كتساوي هي ناقص إغ تي إلين تاع الفوليوم، ولكن هنا محددناش من في ان حتى لفي دو، يعني من في ان حتى لفي دو اللي غتساوي ناقص إغ تي زيرو هادي إلين ديال في دو هاهي ناقص في ان ناقص إلين ديال في ان. كنعرفو بلي إلين ديال أ ناقص إلين تاع بي هي إلين ديال أ على بي، يعني اللي غتساوي لنا هي ناقص إغ تي زيرو فوا الإلين تاع في دو على في ان. باش نحيدو هاد الناقص هادي يكفينا نقلبو هذا، إلا قلبنا غتخرج ناقص برا وناقص في ناقص غتولي زائد، يعني غتعطينا هي إغ تي زيرو فوا الإلين ديال في ان على في دو. هذا هو لو طرافاي ان في لوكا ديال ريفيرسيبل. ولكن ما كملناش، حنا درناه اون فونكسيون ديال في ان و في دو، هما بغاو اون فونكسيون ديال بي ان و بي دو. كيف ما عرفنا هنايا عندنا ترانسفورماسيون ايزوتيرم سميناها تي زيرو، عندنا بي ان بي دو كتساوي ان ار تي زيرو اللي كتساوي بي دو و في دو. غنعوضو يعني هادي كتساوي هادي، يعني بي ان في ان كتساوي بي دو في دو. يعني الا بغينا حنايا عندنا هنا في ان على في دو، هاهي غنجيبو في دو نقسمو على في ان تولي في ان على في دو كتساوي هي بي دو على بي ان. غنعوضو في ان على في دو بي دو على بي ان، يعني لو طرافاي ان في لوكا ديال ريفيرسيبل كيساوي هو ار تي زيرو إلين ديال في ان على في دو قلنا هي بي دو على بي ان. هذا الطرافاي الأول لقيناه. ندوزو دابا بارتي بي. Partie B gagnant, on réalise maintenant cette compression brutalement avec T égale constante. يعني هاد الكمبرسيون تكون بروتالمون، اللي كانت بروتالمون يعني تكون سريعة، يعني تكون irréversible. يعني تولي هاد هنايا عوض ما نمشيو بزاف ديال ليطا ديكيليبر غنمشيو ديريكت لهاد ليطا هادي. يعني في الأول كنا كنزيدو واحد كتلة صغيرة، كنزيدو واحد الكتلة صغيرة، من بعد كنزيدو جوج كتل صغار تيوليو جوج كتل، ومن بعد كنزيدو في كتلة بكتلة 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 حتى كنوصلو لهاد ليطا فينال. ولكن هاد المرة بغاوها بغوتالمون، يعني ديريكت غنحطو واحد الكتلة كبيرة وغنوصلو ديريكت لهاد ليطا هادي، يعني تولي ترانسفورماسيون إيريفيرسيبل. قالو لينا كالكولي لو طرافاي فورني دوبل في دو اللي غتكون إيريفيرسيبل en fonction ديال بي ان و بي دو. troisièmement partie B بغاو دوبل في دو اللي غتساوي هي موان لانتيغرال تاع بي اكستيريور فوا تي دو في. قلنا لك عندنا ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل كتكون بي اكستيريور كتساوي بي فينال، وهنا البوزيسيون فينال عندنا هي بي دو، يعني غتساوي لينا بي دو. يعني غنجيو نعوضو هاد بي اكستيريور بي دو، غتولي كتساوي هي لانتيغرال نخرجو ناقص على برا بي دو فوا تي دو في. بي دو عندنا كونستونط يعني نخرجو على برا، بي دو عارفينو يعني بي دو ناقص بي دو لانتيغرال ديال تي دو في. دابا يمكن نديرو من في ان حتى في دو حيت ولا عندنا واحد الفاريابل هنايا اللي غتساوي هي ناقص بي دو لانتيغرال تاع دي دو في هي في، ونديرو من في دو ناقص في ان، يعني في دو ناقص في ان. يكفي اننا نقلبو هادو ويخرج واحد ناقص برا ونضربو في هاد الناقص وغيولي زائد، غتولي هي بي دو عامل في ان موان في دو. هذا هو لو طرافاي دو في لوكا ديال irréversible. ولكن باقي ما كملناش، بغاو حتى هو اون فونكسيون ديال بي ان و بي دو. عندنا الا بغينا في كتساوي هي ان ار تي زيرو على بي. الا كانت في ان تكون بي ان، كانت في دو غتكون بي دو، و تي زيرو غتبقى كيما هي حيت عندنا ترانسفورماسيون ايزوتيرم. غنعوضو هاديك في هنايا غتولي كتساوي هي بي دو عامل في ان تولي هي ان ار تي زيرو على بي ان ناقص
ان ار تي زيرو. هنا عندنا في 2 غتكون هنا بي 2. غندخلو هاد بي 2 لداخل وغنعملو ان ار تي زيرو اللي غتولي كتساوي، غنخرجو هاد ان ار تي زيرو غنعملو بها نخرجوها برا. ان كتساوي 1 غتمشي غتبقى ار تي زيرو. هنا تولي عندنا ار تي زيرو عامل بي 2 على بي 1 بي 2 على بي 1 وناقص بي 2 على بي 2 اللي هي 1 ناقص 1. هذا هو لو طرافاي دو لو كا ديال irréversible en fonction ديال بي 2 و بي 1. شوف دابا partie C. قلنا représenter le travail dans deux situations. On trace y كتساوي le travail 1 على P1 V1. هذا travail 1 هو لقيناه réversible و y prime كتساوي le travail 2 اللي هو irréversible على P2 fois V2 en fonction ديال X اللي كتساوي P2 على P1. كنا لقينا le travail 1 في لو كا réversible كتساوي R T0 ln ديال P2 على P1. لو travail 2 في لو كا irréversible لقينا كيساوي R T0 P2 على P1 ناقص 1. غنحسبو دابا Y1 اللي كتساوي W1 على P1 V1. عندنا Y كتساوي هي W1 اللي هي هادي R T0 ln ديال P2 على P1 عطاوها لينا هي X نعوضوها هي ln X مقسومة على P1 V1. قلنا P1 V1 هي NR T0 هي NR T0 N كتساوي 1 منكتبوهاش. غتمشي لينا هاد R T0 مع R T0 غتبقى لينا هي ln ديال X. Y بريم كيساوي هو R T0 عامل P2 على P1 هو X ناقص 1 مقسومة على كذلك عطاونا P2 V2 اللي هي R T0 N كتساوي 1 بلا ما نكتبوها. غتمشي R T0 مع R T0 غتبقى لينا هي X ناقص 1. دابا نديرو البريزونطاسيون ديال هاد جوج لي فونكسيون كيما طلبو منا هما. عندنا هذا هو Y وهذا هو X. هنا عندنا Y كتساوي ln X. إلا عوضنا X عوضناها بواحد ها هو 1 نعوضو X بواحد ها هو غيعطينا في Y غتساوي 0. إلا درنا هنا 1 غيعطينا 0 يعني غيعطينا هكا غيجي هنايا. وكنعرفو بلي ln تيترسم بحال كيجي من موان لانفيني من هنا كيمشي بلوس لانفيني. ولا عوضنا هنايا X نعوضها بصفر هي X غنعوضها هنا بصفر غيعطينا هي عندنا 0 ناقص 1 عطينا هي ناقص 1 تقريبا تكون هنايا في Y يعني البوان الأولى. البوان الثانية إلا عوضناها بواحد هي غتعطينا هي 0 يعني هي هادي Y غتساوي هي هادي يعني غتعطينا نرسمو بحال هكا دالة خطية. هذا هو Y بريم وهذا هو Y. هذا في ديال لوكا ريفيرسيبل وهذا في تاع لوكا irréversible. السؤال الآخر قالو لينا vérifiez le travail de ديال لوكا irréversible est toujours supérieur au travail ديال لوكا réversible. باينة غير من الشكل باينة بلي لو طرافاي ديال لوكا irréversible دائما كبر من لو طرافاي ديال لوكا ريفيرسيبل هو ديما كيكون فوق منه. وباين حتى من هاد الفونكسيون خرجت لينا هنايا دائما x ناقص 1 غتكون كبر من ln x يعني دائما لو طرافاي في لوكا ديال irréversible غنلقاو اكبر او يساوي حيت كاين هنا واحد النقطة كيتساواو او يساوي من لو طرافاي ديال لوكا ريفيرسيبل. بهنا تنكونو سالينا التمرين ديالنا. ندوزو ان شاء الله نخدمو نكملو الشابيتر ديالنا كامله ونشوفو تمارين اخرين باش نفهموهم مزيان. ما تنساوناش بصالح الدعاء ديالكم وبارطاجيو مع صحابكم باش يستافدوا حتى هما وشكرا.